كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. أثبت الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز إمامة السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، بل وأثنى الله تعالى على من ائتم بهم ووعدهم بالجنة، ولم يثني على إمامة الأئمة الاثني عشر أو يعد من يؤمن بإمامة الأئمة الاثني عشر بالجنة. قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. فأعد الله تبارك وتعالى لمن اتبع المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم، وهي إمامة الاقتداء والاتباع. فلماذا لم نجد في كتاب الله تبارك وتعالى إمامة الآئمة الاثني عشر، وأن من آمن بهذه الإمامة يدخل جنات تجري تحتها الأنهار؟ إلى عقلاء الشيعة.